أغلى 5 أنواع طيور في العالم. في المرتبة الأولى حمام السباع. من أغلى أنواع الطيور، هو الطائر الذي تم عرضه للبيع بمزاد البلجيكي في عام 2013، وتم بيعه بسعر مرتفع يبلغ 6 مليون دولار، كما أنه أسرع طائر في العالم. بالمرتبة الثانية ببغاء النخيل الأسود. من أغلى أنواع الطيور في العالم ومن الصعب جدا العثور على نظام غذائي لهذا الطائر، ويبلغ سعر هذا الطائر الإجمالي حول 16,000 دولار، وهو مكلف للغاية. وفي المرتبة الثالثة هو الطائر طوقان، المتوفر في حوالي 40 نوعا مختلفا في العالم. يوجد بشكل شائع في جنوب المكسيك وأمريكا الجنوبية ومناطق البحرين الكاريبي. إنه طائر مشهور جدا الاختلاف الألوان وحجمه، أنه ذو المخطط الألوان الجميلة للغاية، بسعر 5000 دولار، وهو غالي الثمن، ولكنه يستحق ذلك بسبب جماله. في المرتبة الرابعة طائر